وقف قدام أبو السجاد جاسم يطلب الرخصة. تقرأ لو لا؟ وقف قدام أبو السجاد جاسم يطلب الرخصة، يقل الدهار جرعني كدر غصة بأثر غصة. كلها مصرع الأولاد، كل من ودعوا لا عاد، يا ابن بقى مع السجاد بلش تخفف احزانه. رد الخيمة محزون قلبه ودمعته يهلها. يلا حق الشباب على الشباب. رد الخيمة محزون قلبه ودمعته يهلها، ذكر من والده عوده بزنده وبالعجل فلها. لقى بيها الأمر حتمي وجا العمه وتناولها، وتحسر والدمع سفاح وصفق ويلاه راح براح. لزم بيد ابن خي وراح يمرم للحزنان، يقلها ان كان للجاسم جديد ثياب جيبيها. يلا يقلها ان كان للجاسم جديد ثياب جيبيها. قالت غير موجودة وجل زينب يحاكيها. قال هذه ما تتحمل، أروح إلى أحدة تتحمل وتوقف ويا أخوها اليوم. خيمة عرس للجاسم يثك لبعجل عزلية، وقوم الجاسم انزفة يا محزونة قبل حتفة، يا وسفة ما قضى شفة ابن خي وحان ميحانة. تقل ما قلت يا حسين والشبان موجودة وياي؟ تقل ما قلت يا حسين والشبان موجودة، وعميد الجيش يا ابن امي رمية مقاطع زنودة. وين انصارك الظفرين واشبال الهواشم وين؟ بس ظلت حرم يا حسين تنعو ما حد ويانا. يقلها الحرام يا زينب تكفل زفة الجاسم وياي؟ يقلها الحرام يا زينب تكفل زفة الجاسم، تزف باللطم والنوح خي وتقضي اللازم. بس لا ينزعج عباس خل على النهر نايم،
ألبسه الحسين عمامة الحسن، وألبسه قباء الحسن ونعلان الحسن، أرسله إلى المعركة بينما هم كذلك، وإذا بصوت من المعركة: عم يا حسين عليك من السلام. انقض الحسين عليه كالصقر المنقض على فريسته، رآه بتلك الحالة قد ضرب بالسيف على رأسه، صاح الحسين: بني قاسم قتلوك وما عرفوا من جدك ومن أبوك. احتمله الحسين، هاي مصيبة تفجع قلبك، احتمله الحسين على صدره يقول حميد بن مسلم، على ظهره يقول حميد بن مسلم: رأينا رجلي القاسم تخطان الأرض خطا، قلنا وعجبا أكان القاسم أطول من عمه الحسين، حققنا النظر وإذا بالمولى محدود بالضار. يعني هذه الساعة بعد كأنما فقد أخثاني مرة أخرى. جاء به الحسين إلى الخيمة، جاء ومدد ما بين أخوت مأجور، جاء ومدد ما بين أخوت وبيت عيدهم يا ولي وهو بموت، وبس ما سمع عن النسوان صوت اجت رملة تصيح الله اكبر. بينما الحسين كذلك، وإذا بزينب تلتفت إلى الحسين: أخي أبا عبد الله أخرج من الخيمة، إن رملة تريد تدخل الخيمة وتودع ولدها. خرج الحسين، دخلت رملة وبنات رسول الله الخيمة، وإذا بالقاسم ممدد على الأرض كأني بها تنادي: وولدا. لكن أنا من شفت عمك لبسا تفصيل الأجفان، قلت الولد ما يعود من حامة الماء، قوم يا رملة وادعي شمعة وشقي على العريس جيبك يا حزينة. بعد في رمق من الحياة قال أماه: عندي لك وصية. قالت: بني تحدث، لقد حلا وقت الحديث. أوصيت يوم موصية سمعي اللفظ جوابي، أوصيت يوم موصية سمعي اللفظ جوابي، شبان لو شفتيهم ذكري يوم مشباب، محروم من شم الهوى من دون كل أصحابي،
عطشان انا يا والده وقت الشرب ذكريني يوم ما ذكري العرس محروم من العرس محروم حلتي دمت وجع شمعت شبابي من يطفوها حلتي دمي والجفن ذار التراب يما ذكريني يما وجع وجع آه من ثد النيبة راضع بصاف الحليب وبهالشهادة صار لقيس ما ونصيب حوفيت بدمي خلي فرشوها حلتي دمي والجفن ذار تراب يما ذكريني يما آه أهلي وصاني بالوفا يوم الطفوف وجع مأجور أهلي وصاني بالوفا يوم الطفوف من دم وريدي يصبح خضاب الجفوف هذه وصيتي يل تسمعوها حلتي دمي والجفن ذار التراب يما ذكريني آه يوم المبارك أصبح الدين شهيد وافزع العمي من يظل بيطف وحيد ورمل بمصابي خلي واسوها واسوها حلتي دم والجفن ذار التراب يما ذكريني يما